نحاول نصورها ونحطها في لاباج ديال الفيسبوك. هادو هما لي زيبوتيز ديال ام سي او، لي زيبوتيز ديال ام سي او في لوكا ديال سامبل، لوكا ديال ريكريسيون لينيير سامبل. الوغ عندي ليبوتيز 1 2 3 4 5 6، عندي 6 زيبوتيز. ليبوتيز 1 شنو كتقول؟ l'erreur t est une variable aléatoire, xt est une variable certaine. هادي خصك تحفظ هادشي هذا، لي زيبوتيز كيتحطكم كيسيون دو كور في او نيفو ديكزامان. L'hypothèse 2, l'estimateur de l'erreur t égale à 0. Cette hypothèse peut être considérée comme vraisemblance, mais difficile à vérifier. L'épisode 3, variance de l'erreur est égale variance de l'erreur. C'est le cas pour carré de l'erreur. Constante, cette hypothèse s'appelle l'hypothèse de l'homocédasticité. Normalement, l'hypothèse de l'homocédasticité غادي تقراوها حتى الماستر ان شاء الله. بالنسبه اللي ما عرفش هاد المو في الماستر اللي غادي يدير ان شاء الله ليكونومي غادي يقرا هادشي. l'hypothèse 4, الكوفاريونس ديال l'erreur t virgule l'erreur t chapeau égale à 0 si t différent de t prime. L'hypothèse 5, covariance de xt, l'erreur t égale à 0, absence de corrélation entre les deux variables xt et yt. L'hypothèse 6, l'erreur t suit une loi normale, 0, variance de l'erreur. Alors qui تسمى la normalité des erreurs. Donc هادو لي 6 hypothèses هما باينين مزيان، تنصورهم ونحطهم ان شاء الله في لاباج فيسبوك. Ça marche. Alors on passe directement à la question 2 باش ما نضيعوش الوقت. Exercice 3. Question 1. Déjà les vérifier. Voir la page Facebook. Question 2. On admet l'existence d'une relation linéaire de la forme y t à 0 plus a1 xt plus l'erreur t. Calculer les estimations des coefficients à 0 et à 1. Ça marche. Je n'en ai qu'à la question de غادي نحاولوا نستيميو هاد لي بارامتر à 0 à 1. دونك هاد a1 هي سميتها هي لا بونت، a 0 هي لا كونستانت. دونك شنو عندي هنايا؟ نحاول y t égal à 0 plus a1 xt plus l'erreur t. Donc le modèle estimé هنايا، le modèle estimé شكون هو؟ y chapeau t égal à chapeau 0 plus à chapeau 1 xt. Ça marche. هذا هو le modèle ديالي estimé. دونك هنا خصنا نقلبو على لي بارامتر à chapeau 0 à chapeau 1. الموديل estimé الله هنايا شنو؟ انا باش نجاوب على الكيسيون ديالي ندير لا طابل سي ميو. باش ندير لا طابل حيت عطاني لي دوني بحال هكا في لا طابل. دونك خصني ندير لا طابل تاعنا ديالي. انا شنو غندير؟ نحاول نرسم لا طابل. مي او نيفو دي كونتري معطيك لي دوني بحال هكا، نحاول نرسم لا طابل كبير حيت غنحتاج فيه بزاف. هاد لي كيسيون اسويف غادي تحاول ديرهم في لا طابل. دونك هنايا اكس تي يريك. دونك انا بحال عطاني 10 1 2 3 4 5 6 7 8 10 total. Donc on a xt y t. donc xt غنحاول نعمر هادشي بلا طابل هكا. xt هما هادو 15 836 جوسكا 10، عاوتاني y 48 جوسكا 47. نعمرهم دغيا 15 8 36 41 16 821 21 53 10.
دونك لا سون ديالهم خصنا نحسبهم بلاتي، على 48 43 77 89 50 40 56 62 147. شنو غندير هنايا؟ نحاول نشوف القاعدة ديال لا كونستانت ديال لا بونت بوغ لا بونت. شنو هي القاعدة ديال لا بونت؟ لا بونت فهاد لوكا عندي هي اشابو واحد، دونك اشابو واحد شنو هي؟ شنو كتساوي؟ هي كوفاريونس اكس يغريك سيغ فاريونس ديال اكس. هادي غنصوبو قاعدة نيشان. شنو هي القاعدة؟ نورمالمون هي لا سوم صوبوها نيشان اكس تي يغريك تي موان ان اكس بار يغريك بار سيغ هادي الفاريون. شنو هي؟ لا سوم اكس تي او كاري ناقص ان اكس بار او كاري. الوغ ديجا انا كنت صوب بهاد لا ميثود، نصوب لا ميثود الاخرى. شنو هي لا ميثود الاخرى؟ نصوبو هاد الجدول هذا بلا ميثود الاخرى باش حتى نلقى كاين دي زيتيديون كيخدمو بلا ميثود الاخرى يخدمو بهادي. الوغ نخدمو حنا بهادي اكس تي موان اكس بار. هادي راه جبتها من هادي وانا سبقتها يغريك تي موان يغريك بار سيغ لا سون اكس تي موان اكس بار تو كار. الوغ
إكس باغ شنو هي لا سوم إكس تي سور إن. لا سوم إكس تي شنو هي 229 سور إن هي 10 دونك هي 22.9. 22.9. عطيني كريك باغ هي لا سوم إكس تي سور إن دونك هي 612 مقسومة على 10. 612 مقسومة على 10 هي دونك تعطيني 61.2. دونك هذا هو نفس الاكزرسيس قبيل اللي حسبنا هنايا. دونك نحاول نخدم بهذه لا سوم إكس تي تي هي 16,853 ناقص إن 10 في إكس باغ. إكس باغ قلنا هي 22.9 فوا إكغيك باغ هي 61.2 سيغ لا سوم إكس تي أو كاري. لا سوم إكس تي أو كاري هي 7,377 ناقص إن 10 فوا إكس باغ أو كاري 22.9 أو كاري. سا مارش. دونك أشابو واحد تخرج لي مي ديجا غادي نحسبو باش منضيعوش الوقت. دونك أشابو واحد هي 1.33. تتفيريفيوها بل لوطخ ميثود 1,33. سا مارش. دونك هادي بالنسبة لا بونت غندوزو لا كونستانت. دونك pour la constante لا كونستانت عندي هنايا لا كونستانت هي ا شابو زيرو. ا شابو زيرو هنايا نورمال شنو عندي شابو زيرو يساوي واي إكغيك باغ موان ا شابو واحد إكس باغ. دونك إكغيك باغ هي حسبتها ديجا 61.2 موان شابو واحد رجعت لي 1.33 فوا إكس باغ 22.9. دونك نورمالمون غادي تعطيني ان شابو زيرو تعطيني دونك تعطيني 30.74. سا مارش. الوغ نخليها الطابلو حيت غنحتاجو. دونك لو موديل استيمي ديالي الوغ لو موديل استيمي اي كونيكسيون مشات شوية الموسيقى حسب الصداع. الموديل استيمي شنو قلنا دونك إكغيك شابو تي تيغال. دونك شنو هي شابو زيرو؟ شابو زيرو هو هذا. شابو زيرو شنو هي شحال لقيناها هي هادي 30.74 بلس شابو واحد لقيناها هي 1.33 إكس تي. pour t ديما هادي عطينا كونديسيون pour t égal واحد jusqu'à 10. ça marche. donc هادي هي لا كيسيون ديالي normalement 2. ça marche. alors on passe directement à la question 3. la question 3 شنو قالك calculer R le coefficient de corrélation linéaire entre x et y. calculer le coefficient de corrélation entre x et y. alors on a calculer la question normalement 3. شنو قالك هنايا calculer R x y هي القاعدة ديالو. شنو هي R x y le coefficient de corrélation شنو كيساوي لي كيساوي ديجا هو الكوفاريونس x y sur l'écartif x fois l'écartif y. ça marche. دونك شنو كيساوي لي نعطيكم قاعدة اللي غتخدمو بها نيشان نخدمو بهادي. شنو هي الكوفاريونس هي لا سوم نخدمو نعطيوها لكم نيشان ديجا صوبتكم هاد لي قواعد نيشان. دونك نخرجوها نيشان اكس تي y تي موان ان اكس باغ y باغ سيغ. دونك الكوفاريونس شنو كتساوي الكوفاريونس هي لا سوم اكس تي موان اكس باغ فوا y تي موان y باغ ياك سيغ ان عقل. هادي هي الكوفاريونس كاملة سيغ ان. دونك هادي بحال هي هادي كتبتها هي هادي الفوق نقسم على عين. دونك ان غتجيني هنا الفوق لتحت ان ليكارتيف اكس فوا ليكارتيف y.
وما نفهمش. دونك انا شنو غادي نحاول نحسب لي كارت اكس ونحاول نحسب لي كارت ايكغيك. كالكول دو لي كارت اكس اي لي كارت ايكغيك باش نجي نرومبلاسيهم هنايا. دونك لي كارت اكس شنو؟ لي كارت اكس راه معروفه هي جذر الفاريونس ديال اكس. صافي شنو كتساوي اصلا جذر الفاريونس؟ دونك هي الجذر سوا نيشان الجذر ديالاش لا سوم اكس تي موان اكس بار تو كاري سور ان. هادي بالنسبه لي كارت ديال اكس. غنمشيو لي كارت ديال ايكغيك. شنو هي الجذر؟ عاوتاني جذر الفاريونس ايكغيك كتساوي هي الجذر عاوتاني ميم غيكل لا سوم ايكغيك تي موان ايكغيك بار تو كاري سور ان. مارش. دونك انا شنو ندير؟ نمشي نكري في لاطاب، غنكري هادي كاري وهادي كاري ونجي نحسب فهم ولا مفهومش. الوغ شنو غندير؟ نمشي للاطاب ديالي. شنو غندير؟ نكري واحد الخانه دونك شنو غنكري هنايا؟ غنكري واحد الخانه ديالاش هادي نكري هاد عندي او كاري، نكريها بعدا بلا كاري، عاد نكري ديال كاري. دونك هي اكس تي موان اكس بار هادي بلا كاري، عاد ندير اكس تي موان اكس بار تو كاري. كذلك ساهل بالنسبه لهادي، غنكري الخانه ديال ايكغيك تي موان ايكغيك بار، هنايا ايكغيك تي موان ايكغيك بار تو كاري. سامعش. دونك 4 الخانات هنايا. بغيت ندير لكم انا غير هادي ديريكتومون ولكن ماشي مشكل، نعطيكم لي فالور. دونك اكس تي موان اكس بار سيتادير ان اكس تي 15 ناقص اكس بار. اكس بار ديجا عندي هي 22.9 مثلا 15 ناقص 22.9 متسمعش. عاوتاني 8 ناقص 22.9 متسمعش. بالنسبه لايكغيك بار عاوتاني هادي وديك هادي مثلا اللي خرجت لي هنايا. دونك 15 ناقص 22.9 تعطيني نورمالمون تعطيني موان 7.9. صافي تعطيني موان 7.9. دونك هادي اللي خرجت لك تعطيها دير لا كاري ديالها. دونك الكاري هي 62.41. لا ميم شوز بالنسبه لايكغيك تي موان ايكغيك بار سيتادير دير 48. هادي ايكغيك تي 48 ناقص ايكغيك بار. ايكغيك بار هي 61.2. هادي غير بالنسبه للاني الاولى. صافي. وبالنسبه لهادو عاوتاني غتعمر بالنسبه لا ميم شوز. عندك اكس بار ايكغيك بار هادو كونستون، هادو اللي كيتغيروا. دونك غادي نبقى نحاول نعمر هادشي دابا. ناقص 14.9. دونك الكاري ديالها تعطيني 222.01. 13.1 هنا 18.1 ناقص 6.9 ناقص 14.9 1,9 moins 1,9 30,1 هنايا موان 12.9. دونك هادي ما غنحتاجش لا الصوم ديالها. علاش؟ حيت انا خصني نحتاج لا الصوم غير ديال اكس تي موان اكس بار او كاري. هادو دونك هادو اللي غندير لهم كاري، هادو ما غنديرلهمش كاري، ما غنديرلهمش زعما لا الصوم. دونك هادي او كاري 13.1 171.1 61 327.61 دونك 47.61 222 3.1 3.61 906.01 166.41. كنحاول نكتب هاد السيلو هذا رقيق. المهم حدا حسن هذا كيعذبني ما كيكتب لي فالور كبار شويه ما كتب. المهم انا كنقول لي فالور اللي متبعني راه كيسمع داكشي واخا الا ما فهمتكش تكتب. دونك ايكغيك تي موان ايكغيك سيتادير غندير 48 ناقص 61.2 48 ناقص 61.2 تعطيني شحال نورمالمون؟ تعطيني 62 تعطيني موان 13.9 موان 13.9. alors موان 13.9 au carré تعطيني 174 فيرغول هادي 200 نتأكد من هادي 13.2 au carré
24. دونك بغيت الثانية عاوتاني هادي، بغيت الثانية هي 43 ناقص كيغيك بغا 61.2 وتعطيني ناقص 18.2. ندير لا كاري اون دوز 831.24 سادي نتأكد منها 18.2 وكاري هي هاديك. انا غنعمر لي فالور دغيا دغيا 16.2 27.8 moins 11,2 moins 21,2 moins 5,2 0,2 دونك انا زايد شي حاجة 14,2 عندي شي وحدة 8 يساوي 2 اكسيتيرا هو هاديك. الوغ 331 هنا 249,64 772 125.44 449.44 27.04 155,44 201,64. alors شنو غندير هنا؟ غندير لا صوم د هادو، لا صوم د هادي اللي غتخرج لنا 2132.9 هادي 3837.57. دونك ملي حسبت انا هادو شي غطا ديالي غيكون هكا. علاش حسبت هادو؟ حسبت غنحتاجو من هنايا زعما غنجي نعوضو من هنايا. دونك شنو غتجيني هنايا؟ الوغ نكتبو بهذا. دونك هنايا غتجي الجذر ديال نورمالمون 2132.9 sur 10 ça marche. هي هادي لا سوم اكس تي موان اكس باغ كاري هي هادي 21.32. انا هادي ميم شوز بالنسبة لهادي عاود هادي غتعطيني شحال لقينا من هادي 3837.57 مقسومة على 10 هنا غتعطيني 14.60. هنا لي 13.59. شنو غندير؟ غنجي نعوض هنايا. الوغ ار اكس ايكغيك تيكال لا سوم اكس تي ايكغيك تي باش نحاسبها هي هادي 16.853 موان ان 10 فوا اكس باغ 22.9 فوا هادشي راه كيكون عندك نتا مقيد، مخصيش نبقى نبيد كل مرة نبيد تا اكس باغ عندك كتبقى. دونك هنايا ان هي 10 فوا ليكارتي ديال اكس، ليكارتي ديال اكس هي 14.60 هما هادو اللي حسبت هنايا فوا عاوتاني ليكارتي ديال إيكغيك ها هي فوا ليكارتي ديال إيكغيك هي 19.59. دونك هادي غتعطيني ار اكس إيكغيك تيكال تقريبا 0.99 وتقريبا 1. الوغ انا قال الا قال كومونتي لا الكوفيسيون دو كوريلاسيون كومونتي لا كوريلاسيون انا بويسكو الا الي بروش 1 دونك غنقول كوريلاسيون بوزيتيف. علاش بوزيتيف؟ حيت خرجت لي بالبلوس بوزيتيف تري فورت تري فورت. علاش؟ حيت قريبه لواحد. هادشي راه كنت شرحتو في لي فيديو بريسيدون. الوغ هادي هي لا كيسيون الثالثه وهذا سي لا فان دو سيت اكزرسيس. الوغ هنايا غندوز نيشان غيكون الفيديو طويل ولكن معليش نصاوب لك اكزرسيس 4. الوغ هنا نكملو l'exercice 4. on passe directement à l'exercice 4 la question 1. alors soit le modèle de régression linéaire simple YT est égal à 0 plus A1 XT plus l'erreur T jusqu'à 1 jusqu'à 84. هذه ما يقول لك T تيقال 1 jusqu'à شي عدد يعطيك هي ان يعقل على القوالب. مثلا انت غتكون كتقلب على ان ما غتلقاهاش ما غيعطيك في هاد لاصوم مثلا نقدر نعطيك هنايا 1 jusqu'à ان هذه هي ان دونك 84 هي ان sachant que la somme xt عطاني
الوغ غنكتبو المعطيات ديالنا. عطاني لا سوم اكس تي تيغال 579.6، لا سوم يكريك تي تيغال 634.2، لا سوم اكس تي او كاري 4083.24. هنا منساوش ان هي 84، ونزيد لا سوم يكريك تي او كاري تيغال 4933.404. هادو كاملين معطيات يكريك تي تيغال 4483.5. دونك هادو سون دي لي دوني هما هادو اللي بحال كتبت. Ça marche. Alors شنو قالك لا كيسيون استيمي لو كوفيسيون ا زيرو او واحد دي موديل. دونك هادي ديما لا كيسيون كتعاود تبقى نفس. دونك انا نصوبها زربا حتى تفيريفيوها نتوما. دونك ا شابو عندي لو موديل استيمي شنو غيكون اي شابو يكريك شابو تيغال ا شابو زيرو بلس ا شابو واحد اكس تي. دونك خصني نحسب ا شابو واحد هي الاولى، نكتبوها لكم نيشان دابا يكريك تي موان ان اكس بار يكريك بار سور لا سوم اكس تي او كاري ناقص ان اكس بار او كاري. دونك تعوض لي فالور. لا سوم اكس تي يكريك تي هي 4483.5 موان ان 84 فوا اكس بار يكريك بار. خصك تحسب هنايا اكس بار يكريك بار افيك، نحسبوهم هنايا اكس بار هي لا سوم اكس تي سور ان هي 84. دونك لا سوم اكس تي هي 579.6 على 84. يكريك باغ هي عاوتاني هي لا سوم يكريك تي سور ان تيغال هي 634.2 على 84. دونك اكس باغ هنا فهاد لوكا غادي تخرج الوغ دونك هنا 6.9 هنا 7.5 نتأكد منهم 6 صوم على 84. دونك 6.9 ديالك ça marche. دونك 6.9 فوا 7.5 سور ياش لا سوم اكس تي او كاري. دونك 4083.24 موان ان 84 فوا اكس با او كاري 6.9 او كاري. دونك انا غنعطيكم حساب نيشان ا شابو واحد غتخرج ديريكتومون 1,29. Donc elle dit pour la constante, pour la pente زعما à chapeau واحد. Donc on a rendez-vous pour la constante à chapeau 0. Donc à chapeau 0 شنو هي quelque part moins à chapeau واحد x bar نعوضو 7,5 هي y bar moins 7,5 هي y bar moins chapeau واحد. Donc 1,28 fois x bar هي 6.9. دونك كتعطيني هنايا 1 moins 1,29 العكس ديالي à chapeau 0. Ça marche. Donc le modèle estimé, donc le modèle estimé شكون هو y chapeau t à chapeau 0 هي 1 moins 1,28 نكتب زربة شوية كان. دونك بلوس ا شابو واحد. شابو واحد هي شحال قلنا 1.28. دونك اكس تي pour que t est égal واحد jusqu'à 84. صافي. الوغ هادي هو الكيسيون الاول. هادشي هذا كيسيون ساهلة دونك ديما تبقى تجرب عليها او نيفو ديكزامان. دونك شنو قالك لا كيسيون دو la question de la question trouver les statistiques suivantes: la somme carrée totale, la somme carrée expliquée, la somme carrée résolue. Donc انا شنو غندير هنا هادو هاد اس سي تي و اس سي او اس سي غتعطيكم القواعد ديالهم كاملين في لي زوتر بريسيدونت لي زوتر سيونس بريسيدونت. ça marche. دونك لي انا غنديرهم القواعد نيشان عطيتكم ديمونستراسيون ديالهم بكلشي. نعطيكم دابا قواعد نيشان باش ما نضيعش الوقت نكثر لا فيديو نطول زعما لا فيديو. الوغ شنو قال لك انا حسب لي اس سي تي اس سي تي اس سي او اس ار لا سوم كاري توتال لا سوم كاري اكسبليكي لا سوم كاري ريزولفي. دونك انا شنو غنبدا
غنبدا بلا سوم كاري توتال هي لا سوم y تي موان y بار تو كاري. هادي درت لها ديمونستراسيون ديالها ولقيتها هي هادي هي لا سوم y تي او كاري ناقص ان y بار او كاري. هادي هي القاعدة ديالها. صافي درت لها ديمونستراسيون اللي بغا يشوفها يرجع للفيديو باش منديرش الوقت. دونك لا سوم y تي هنايا شحال عندي لا سوم y تي هو عاطيها لي لا سوم y تي هي عاطيها لي هنايا هي هادي 4933.404. دونك 4933.404 ناقص ان 84 فوا y بار شحال لقيت 7.5 او كاري. دونك هنا غتعطيني نورمالمون ديجا عندي محسوبة. دونك تعطينا 145.194. هادي لا اس 7 100 كاري توتال. غنمشي ل اس او اس او حتى هي درت لها ديمونستراسيون لقيت واحد القاعدة. شنو هي اصلا الاس او؟ الوغ الاس او هي لا سوم y شابو تي موان y بار تو كاري. سا مارش. ولقيتها هي درت لها ديمونستراسيون لقيتها هي لا كونستانت ا شابو واحد او كاري فوا لا سوم اكس تي موان اكس بار تو كاري. سا مارش. هادي لقيتها درت لها ديمونستراسيون دونك هنا هادي ما عنديش على حسب لي دوني ما عنديش انا هاد لا سوم اكس تي موان اكس بار كاري عندي مفرقه. دونك هادي نحاول نفرقها هنايا. دونك شنو غندير ا شابو واحد او كاري اسيمي فوا هادي غنرجع هكا لا سوم اكس تي او كاري. دونك لا سوم كتقرا عليها واحد لا فاريابل كي فاري دونك كتبقى لا سوم هادي كونستانت تبقى ترجع لا ان. كنخدم هكا حسب حتى على حسب لي دوني. حتى كتكون في ليكونومي كتكون عارف القواعد بزاف كتستعمل على حسب اللي عندك. دونك انا جيت نعوض. المهم هادي هي 1.28 لقيناها او كاري. هادي 1.28 كاملة او كاري. نعاود هنايا 1.28 كاملة او كاري فوا لا سوم اكس تي او كاري. ديجا عندي عاطيني المعطيات لا سوم اكس تي او كاري 4083.24. دونك 89.24 ناقص ان 84 فوا اكس بار او كاري. اكس بار كله كاري. اكس بار شحال لقيتها 7.9 او كاري. دونك كتبت هنا مزحمة ماشي مشكل. دونك اس او غادي نلقى نورمالمون هي 37.63. صافي شنو درت هنايا كتبت القاعدة ديالي لا سوم اكس تي او كاري ناقص اكس بار او كاري. هادي عندي ديجا حسبتها هي شابو واحد هي 1.28 درت لها او كاري فوا اكس تي او كاري. ديجا عندي معطيات ان هي 84 اكس بار ديجا حسبتها هي هادي اكس بار ها هي حتى ندير لها او كاري ونحسب تعطيني هادي. دونك اس ار هنايا غادي نحسبها بالقاعدة ديال الثلاثية. دونك عندي لا سوم كاري توتال كتساوي هي هذا زائد هذا. لا سوم كاري توتال كيساوي اس او زائد اس ار ونحسبها. Donc pour SR, on a la somme carré totale est égale à la somme carré expliquée plus la somme carré résidue. Alors, on va passer la somme carré résidue. Et c'était moins SCE. SCT, déjà le là, 195 moins SCE. ديما هادو يعطيوك تحسبهم ثلاثة. ديما وحدة كتحسبها بهاد القاعدة هادي وحدة كتخرجها بهاد القاعدة. دونك السير هادو كتخرج 7.56. دونك هادو بالنسبة لهاد لا كيسيون 2. On passe directement à la question 3.
كيسيون 3 نورمالمون شنو قالك؟ استيمي لي فاريونس دو ا شابو 0 دو ا شابو 1. لي فاريونس هنا غادي نستيمي لي فاريونس ا شابو 1 و ا شابو 0. سا مارش. دونك هاد القواعد انا ديجا درتهم، قواعد ديجا كتبناهم. غنمشيو نديرو لا فاريونس استيمي، فاريونس استيمي pour a chapeau دو ا شابو 0. دونك ا شابو 0 شنو عندي؟ ديجا عندي القاعدة ديالها، لا فاريونس ديال ا شابو 0 تيغال هي لا فاريونس ديال ليرور او كاري فوا 1 على ان. دوك القواعد كامل عطيتهم لكم، اللي ما شافش منصحوش نجي يشوف هاد لا فيديو هادي هو الاول، حاول يتبع معايا في لي زوطر لي فيديو بريسيدونط. اكس بار تو كاري. دونك هادي قاعدة صافي. هاد القاعدة عاوتاني شنو عندي؟ شنو غنحاول نحسب هنا؟ نحاول نحسب هادي الفاريونس ديال ليرور افيك شنو عندي؟ لا فاريونس ديال ليرور او كاري تيكال هو اس سي ار على ان موان 2. هادي ديما في السامبل ديما كيساوي اس ار على ان موان 2. اس ار هي حسبتها 7.56 على ان موان 2. ان هي 84.-2. دونك كتعطيني نورمالمون هنايا شنو نحسب ليها؟ جيت نحسب هادشي بالكالكول ديال الوقت. دونك هادي غتعطيني نورمالمون تبقى هي 57 على 84 ناقص 2 هي 82. تعطيني هي 0.092. سا مارش. وهادي ديجا عاوتاني غادي نعوضها بلا فالور ديالك. الوغ دونك فاريونس ديال ا شابو 0 هي هادي 0.092 فوا 1 على 84 بلوس اكس بار او كاري. فين الورقة الأخرى؟ اكس بار او كاري. اكس بار هي 6.9 هي هادي باك او كاري 6.9 او كاري سيغ لا سوم اكس تي او كاري. لا سوم اكس تي او كاري غادي نرجع هي لا سوم اكس تي او كاري ناقص ان اكس بار. لا سوم اكس تي عاود كتب انا ماشي مشكل ناقص ان اكس بار او كاري. دونك غتعطيني 0.092 فوا 1 على 84 بلوس 0.9 او كاري سيغ لا سوم اكس تي او كاري هي 4083.24 ناقص ان 84 فوا اكس بار او كاري 6.9 او كاري. دونك هادي كاملة غتعطيني نورمالمون 0.053 الفاريونس ديال ا شابو 0. هادي بالنسبة لا كونستونت. الوغ فاريونس estimé pour la pente à chapeau 1. شنو كيساوي؟ الفاريونس ديال ا شابو 1 هي لا فاريونس ديال ليرور او كاري فوا الوغ فوا إلا تذكرت ديجا فوالا الصوم نورمالمون الصوم شي راه كيتنسى نورمالمون كنقلب عليها شويه كتنسى. نورمالمون هادي كامله فوا 1 على لا سوم اكس تي موان اكس بار او كاري. الوغ هي هادي مقسومه على هادي انا غير كتبتها هكا. دونك الفاريونس ديال ليرور او كاري راه ديجا حسبتها هي 0.092 فوا 1 على المهم انا غندير فوا 1 على لا سوم اكس تي او كاري 4083.24. هذه هي هذه رجعت هي هذيك موان ان 84 فوا 6.9 او كاري. المهم تتأكدوا من هاد لي فالور. نحاول
نحسبها دربا. دونك أنا 4083.24 موان 84 فوا 6.9 أو كاري. دونك تعطينا 0.002 مقسومة على 1. Exactement. Ça va, il y a la question 3. Alors, on passe directement à la question 4. Calculer le coefficient de détermination R au carré. R au carré, هنايا ساهلة. R au carré. دونك الأوراق ساهلة. شوف هنايا R au carré شنو هو le coefficient de détermination. Le coefficient 4. قال لك حسب لي R au carré. coefficient de détermination شنو كيساوي؟ ما عندي. شوف نعطيك ديجا عطيتكم القواعد كاملين ديالو. هو اس سي او هنايا على اس سي تي. وكنتو او نيفو ديال سميتو ملي كنت كندوز معكم هاد القواعد ديال هادي نسيت ما كنت عطيتكم واحد القاعده واحده اخرى. ار او كاري لو كوفيسيون دو ديتيرميناسيون كيساوي هو ار لو كوفيسيون دو كوريلاسيون كاري. زيدوا هاد القاعده عندكم في هادي بعض المرات كيعطيك تحسب لو كوفيسيون دو ديتيرميناسيون وهو عاطيك في المعطيات لو كوفيسيون دو كوريلاسيون. دونك إلا عطاك الكوفيسيون دو كوريلاسيون باغي تحسب لو كوفيسيون دو ديتيرميناسيون غتحسبو دير رقم يعني غتشد هذاك الكوفيسيون دو كوريلاسيون دير لو كاري هذيك هي لو كوفيسيون دو ديتيرميناسيون. سا مارش هادي كنت نسيت عطيتهاكمش. دونك ها هي مزيانة. دونك اس او هادي راه عندي جوج قواعد هادي اما هادي ولا هادي. كاينه هادي واحد ناقص اس ار على اس تي اس تي. دونك سوا هادي وهادي انا نستعمل غير هادي كلشي عندي مابقاش مشكل. هي الورقه الاولى. دونك اس لقيتها هي 137 صيله 63 على اس تي 142.194 ار كاري. ديما ملي تبقى تحسب هاد الار كاري حاول دير لي كومونتير عليها. دونك انا نورمال بحال هكا نورمالمون انا ما حسبتهاش. دونك نحاول نحسب دابا. دونك 137.63 مقسومة على 145.194. دونك تعطينا 0.097 تعطينا هي 94.79%. دونك انا شنو كنقول انا نورمالمون هنايا كيقول 94.79%. الكومونتير ان لو موديل بيرمي ديكسبليكي. انا بلا ما نكتبها لو موديل غتكتبها هكا لو كومونتير. لو موديل بيرمي ديكسبليكي 94.79% de la variabilité Y T. De la variabilité Y T. Ça fait. La question 4. Alors, سالينا هنا l'exercice 4. هذا l'exercice 5. l'exercice 5 غنخدمو معاكم غير شفويا حيت ساهل بزاف مديروش فيه الوقت. Une étude menée par Feldstein et Horioka, هادو شي علماء, ayant pour objet l'étude de la relation qui existe entre le taux de l'épargne, taux d'épargne SI, et le taux d'investissement moyen annuel, taux II, sur la période de 1970 et 1998 pour 19 pays de l'OCDE, a donné les résultats suivants. Donc, on a des variables d'IRI, le taux d'épargne, le taux de S, le taux d'investissement, le taux d'I. Donc, le taux de l'investissement est égal à 0,085 plus 0,623 taux de l'épargne plus l'erreur. Avec R au carré عطاني 0.991. عطاك هادشي هادي واجدة، عطاك لي فالور محسوبين، عطاك هادي واجدة. شنو قالك؟ Quelle est la valeur estimée de taux d'investissement moyen annuel pour un taux d'épargne de 10%. شنو قالك؟ Quelle est la valeur estimée de taux d'investissement. هاو taux d'investissement عندي taux d'investissement اللي بدلالة taux d'épargne. عطاك مثلا taux d'épargne هنا 10%. غتشد هادي زائد هادي في 10% تخرج شحال تخرج. هادي دونك ملي كنقول estimé غنكتب هذا استيمي بلا هاد ليرور. دونك هاد ليرور كيساوي زيرو. شنو غدير مثلا الطو ديال الانفستيسمون تيكال 0.085 بلس 0.623
10%. غادي تشوف شحال تخرج لك. هاي بالنسبة ل 10%. بالنسبة ل 15% عاوتاني هادي بلوس هادي فوا 15% تخرج لك. حيت هدا ليرور بلا ما تزيد ليرور كيساوي 0 او نيفو ديال الاستيماسيون. عاوتاني بغيتي 20% بلوس 20% شنو تخرج لك؟ صافي هادو غير شكل ساهل. غنمشيو لا كيسيون 2 قال لك كومونتي لا كاليتي داجوستمون دو موديل. كومونتي لا كاليتي داجوستمون دو موديل. دونك شنو لا كاليتي؟ ملي كيقول لك كومونتي لا كاليتي داجوستمون كيدير لي عليه هادي ار او كاري. ار او كاري كيقول لك كومونتي لي هاد كوفيسيون دو ديتيرميناسيون. انا شنو ما قلت لكم قبيله انك تقول مثلا هادي شحال هادي صفر ار او كاري شحال كتساوي 0.9991 غترجعها في المية هي 99.1%. دونك كتقول لو موديل permet d'expliquer 99.1% des variations de taux, des variations de YT. شنو هي YT هنايا هي هادي de variation غتقول de variation de l'investissement moyen annuel. واحد de l'investissement moyen annuel. انا غنعاود غتقول لو موديل explique 99.1 ياك des variations de taux de l'investissement moyen annuel. هذا هو الجواب. واللي لقى فيه شي مشكل ديك الساعات يسولني في اونيفو د كومونتير ولا بغى نديرو له مثلا الحل ديالو ماشي مشكل. Ça marche. Alors, je vous souhaite bon courage وما تنساش بارطاجي مع لي زامي ديالك. الا كان شي مشكل هنايا فهاد بالنسبه للسيري الاولى كامله صوبتها درتها اوني دو بارتي باش ميجيش واحد لا فيديو طويل. دونك الا كان شي تساؤل مرحبا بالجميع. بارطاجي مع لي زامي ديالك دير اعجاب و ابوني و الى حلقه مقبله ان شاء الله. بون كوراج ا